Salam alaikum. Nous la séquence تاعنا la séquence 2 Fenech, la page 28 et 29. Je manipule les mots. Je manipule وأعالج الكلمات. Les mots الكلمات. J'écris les noms au féminin sous les images. أكتب الأسماء إلى المؤنث تحت الصور. féminin المؤنث تحت sous الصور les images. عندنا هادو les images. نكتبوا لي فيمينا تاعهم هما انا معطيهم لنا او ماسكولين نكتب لي فيمينا كوافور اون كوافوز كيما هادي عطات سيتون عطاونا لو ماسكولين ان اشتور حنا لي فيمينا تاع الاشتور سي اون اشتوز اون اشتور اشتوز هنا كانت عندنا اور في الفيمينا ولات لنا اوز هنا كانت عندنا اور كوافور فيمينا ولاتنا اوز كوافوز هنا عندنا فيمينا ماسكولين ان شانتور فيمينا ولاتنا اون شانتوز اور ولاتنا اوز هنا عندنا ان اكتور فيمينا هادي تاعها تولي اون اكتريس هنا تور ولاتنا اكتريس هنا فيمينا كي ماسكولين كي يكون عندنا بالتي والاو والاو والار تور تولي تريس اون اكتريس تولي بالتريس اما انا عطيتكم دي زيكزامبل هنا ان انستيتيتور انستيتوتريس ديسيناتور ديسيناتريس بيانفيتور بيانفيتريس لي يكملوا بالتور تي او ار تولينا تريس او فيمينا هايدي اور يتكمل بالأور تولينا أوز ويتكمل بالتور تي أور تولينا تريس كما هنا عندنا ان سبيكتاتور اون سبيكتاتريس فيمينا اون سبيكتاتريس الان يولي اون وهنا سبيكتاتور تولي سبيكتاتريس هنا ان كوندكتور سي ماسكولين فيمينا اون كوندكتريس هادي تور تولي تريس كنا يكون عندنا بأور par exemple un chanteur une chanteuse هنا coiffeur ما كانش تي هنايا une coiffeuse نفوتو le deuxième question. J'écris des phrases avec les noms au féminin. أكتب الجمل مع الأسماء المؤنث. أكتب جيكري دي فراز الجمل avec مع أسماء لي نون المؤنث أو فيمينا هادو اللي عطاوهم لنا اللي جبرناهم أو فيمينا لي نون أو فيمينا هادو نديروهم في اون فراز لا كوافوز ديكوب لي شيفو دو لا في كيما نشوفو ليماج ونكونو اون فراز كيما هنايا لا كوافوز ال ديكوب لي شيفو دو لا في الحلاقة تقص شعر الفتاة ولا نديرو دوزيام فراز اون كوافوز سي انستالي بري دو شي نو الحلاقة استقرت بجانبنا الحلاقة استقرت معناتها جات حلت محل بقربنا بجانبنا سي انستالي هي استقرت حلت محل le verbe se installer au premier groupe se installer استقرت معناتها se installer استقرت ولا نقولوا le coiffeur s'est installé au capital الحلاق هنا هذه راها masculin كما هنايا لا كوافوز الي او فيمينا اون كوافوز وهنا او ماسكولين لو كوافور الحلاق استقر في العاصمة نفوتو لا فراز الزوجة تاع ليماج 2 اون اشتوز بورت دو لورد بانيي المشترية تحمل قفف ثقيلة ثقيلة معناتها لورد باني هما قفف جمع قفف سينغولي قفة جمع قفف بورت هي تحمل سي لو فيرب بورتي au premier groupe acheteuse المشترية
ولا نقولوا une acheteuse a porté de lourds paniers. هذه أنا le verbe aller au passé composé. أنا المشترية حملت قفاف ثقيلة. نقولوا l'image 3. L'image 3. نديروا la phrase le nom féminin une chanteuse. La célèbre chanteuse a animé la soirée. المغنية المشهورة أنعشت الحفلة. أنيمي هي معناتها أنعشت حركت الحفلة. الحفلة لا سواغي. الحفلة هي لا سواغي. أنيمي هي أنعشت. أنيمي. لا سيلابر هي المشهورة. هذه المغنية مشهورة أنعشت الحفلة. الحفلة معني لا سواغي. لا سواغي عندها لي سينونيم تاع لا سواغي عندها لا فيت l'annonce, la cérémonie. هادو كاع لي سينونيم تاع لا فيت. نقولوا لا سواري ولا نقولوا لا فيت ولا نقولوا لانونس ولا نقولوا لا سيريموني. animé à animer. هذا c'est le verbe animer. ينعش. animer c'est le premier groupe. animer. Photo l'image 4. L'actrice de film est très connue. On dit une phrase par le nom féminin, l'actrice. L'actrice de film est très connue. الممثلة الفيلم معروفة جدا. Connue هي le verbe connaître. هنا connu هنا في الparticipe passé. C'est le verbe connaître. Participe passé تولينا معروفة. connaître يعرف. participe passé تاعها تولي معروفة. ممثلة الفيلم معروفة جدا. est très connue. هذه connaître يعرف. و participe passé تولي عندنا connu تولي معروفة. وهنا هالي او فيمينا. كي تكون او فيمينا نديرو لها الاو. هنا نزيدو لها الاو مع التالي. لاكتريس سي ان نون فيمينا. وهنا كي يكون فيمينا نزيدو لها الاو. و بلوس دو سا راه عندنا لوكسيليير اتر. كي يكون عندنا لوكسيليير اتر نزيدو الاو بارتيسيب باسي تاع كونيتر. عاودا كي يكون عندنا لا فراز هذه اليو ماسكولين حنا نديروها او ما هذه لا فراز هذه او فيمينا. لا فراز لاكتريس دو فيلم اي تري كوني او فيمينا. كي نديروها او ماسكولين هذه لاكتور دو فيلم اي تري كوني. لاكتور هذه نون ماسكولين. كي نردو هنايا في الاخر نردوه سون او. يعني سون او ما كان نزيدو اي تري كوني. Près, c'est le verbe peu. Près, contraire. Très, très. هنا c'est هنا très, le contraire تاعها هي peu. est très connu. معروف. ممثل هذا الفيلم معروف. وهنا très هي le contraire تاعها هي peu. Une spectatrice. Une spectatrice applaudit les musiciens. المتفرجة تصفق المغنيين. Applaudit c'est le verbe applaudir au deuxième groupe. Applaudir معناتها تصفق. frapper les mains. هذه يصفق applaudir. وهنا elle est au féminin. Une spectatrice. Un conducteur, une conductrice. La conductrice imprudente a heurté le trottoir. السائقة صدمت الرصيف. السائقة الحادرة صدمت الرصيف. السائقة la conductrice. Imprudente الحادرة. A heurté صدمت. هنا le passé composé. A heurté. Le trottoir الرصيف. هذه لا فراز علي او فيمينا. حنا كي نديروها او ماسكولين يولينا لو كوندكتور. لو كوندكتور imprudent a heurté le trottoir. Le conducteur c'est un nom masculin. Imprudent c'est un adjectif
ماسكولين ادجيكتيف ماسكولين. هنا كان عندنا في لا فراز اللي قبلها كانت عندنا نون فيمينان، الادجيكتيف تاعها يتبعها يولي فيمينان، نزيدو الاو مع التالي. وانا في الماسكولين ما نزيدوش الاو باسكو الي ماسكولين. a heurté صدمة لو تروتوار. هنا يولي لنا السائق الحادر a heurté صدمة الرصيف. هايدي صدمة أنا عطيتها لكم في الآخر، سي لو فيرب heurter صدمة. والله ولكم بالتوفيق، وما تنساوش باش ديروا لنا جيم و ابوني، ومازال نزيدو نكملوا لا سيكونس 2 الترجمة تاعها باللغة العربية. واللي ما فهمش اي حاجه ولا يدينا التعليق نجاوبوه في التعليق. والله ولكم بالتوفيق.